الاخوان، كما شفتوا الصالون هذا يلاه بدينا فيه، ضربنا الميزان كواتو ديالنا، ركبنا البورطوز المشتي باش نخدمو. المهم يلاه غادي نيسرو دعوا معنا بالتيسير الاخوان. ان شاء الله غادي نصور لكم. اخوان، كما شفتوا joint creux هو دورناه، هذا joint creux عادي كما شفتوه هو دار على الصالون كامل، حطيناه في دقه وحده. بدا تحط بحال هكا joint creux في دقه وحده تيسهل عليك المأمورية. ها هو كامل وحطيناه كامل. الصالون تقريبا فيه 7 متر في الطول على 4 في العرض كما شفتوا الاخوان. دابا غادي نبداو الطريقة ديال ال collage ديالنا. السلام عليكم، كيف حالكم؟ بخير؟ كي جاكم الصالون الاخوان؟ اخوان، النتيجة ديال الاخر ديال الصالون هو كيفاش طلع. الشوكات هنا كيفاش جايين تلاقيات. حنا غنمشيو مع هاد المادة هادي، شتيها من هنا، نبداوها من هنا وغادي نمشيو معاها direct. واش فيها شي défaut ولا شحال؟ هانتوما الخوت، هانت ها الشوكة أخرى، هنا عندو مع هاد المادة الأخرى. هاي لاحظ معايا مزيان اخويا واش فيه شي حاجة. حنا جينا لهادي، حنا غندورو مع هادي كامل. المهم وريكم النتيجة الأخرى كيفاش طلع الصالون. هادي هي النتيجة الأخرى ديالو. joint creux عادي، حطيت الفريزة وحطيت ال L ديالها حيت فيها النيو كما شفتو، ودرت هادي وحدة الوسط صافي. واصلا الصالون كان عنده فيه جوج ولكن بزاف، يعني درتها وحدة والنتيجة ديالو. وعندنا واحد المرأة حتى هو هنا couloir، هذا ال couloir حتى هو راه كملته، حتى هو راه فيه من هنا joint creux عادي، ومن هنا كاين النيو من هنا. وهذا بيت نعاس simple. هذه احسن خدمة كاع، هذه الخدمة اللي تعجبني انا واحسن خدمة كاع. كما شفتوا هاد الخدمة هادي راه احسن من الخدمة هادي، غير كاينين بعض ال clients باقي تيبغوا بحال هاد الخدمة هادي، تيبغوا يحافظوا على التقاليد المغربية. هاد الخدمة اصلا درناها في هاد المرة في الصالون كما شفتوا، في الصالون باقي واحد القوسنا. هذا بيت تا هو عادي مخدوم تقوى تقريبا تا هو بحال هذا جوج بيوت. وهادي كوزينه خدمت بهذا الشكل هذا، غير L داير نيو صافي simple. احسن حاجة الكوزينة تخدم لك كيما شفتوا. الطوابله هما هنا، السلعة تتصطافى هنا، راه حتى حاجة ما تجيبها من المكازا، كلشي تتصطافى هنا. الطابله الاخرى ها هي. والاخوان مازال ان شاء الله عندي هذا القوس هذا، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. ديروا اشتراك للقناة والله يعاونكم.